بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم أزول فلاون، bienvenue sur la chaîne ميليسا كاينه. الفيديو تاع اليوم هو فيديو تابع للفيديوهات تاع التوابل اللي عملناهم. كنت حطيت لكم من قبل فيديو تاع حانوت ولا محل توابل والاعشاب الطبية اللي نقولوا انا مغارة علي بابا اللي ما فيها من كنوز. هذا المحل اللي عملت لكم منه فيديو وصفه الحرور، الشطاطاح وطمينة النافس، والفيديو الثاني عملنا فيه وصفة راس الحانوت، يعني عطينا لكم la base والباقي كل واحد يزيد وش يحب. بقات لي الوعد الاخير اللي وعدتكم اللي هو بالنسبة للاواني الفخاريه، لان عملت لكم من قبل كذلك فيديو تاع الاواني الفخاريه، يعني اللي مخدومين بالطين، حاجة الله الله، يعني الفال تاع رمضان طيبوا فيها شوربة، طيبوا فيها الطاجين. بالنسبة للطاجين يعني façon de parler نقولوا طاجين marocain ولا مغربي، ça veut pas dire بلي رانا نجيبوه من المروك. بالنسبة للتعليقات اللي قالوا لي il faut pas dire بلي طاجين مغربي، اكيد طاجين يعني le style تاعو هو يعني le style تاع طاجين مغربي، لانه les Marocains اخواتنا الاشقاء المغاربة هما اللي يطيبوا في هذا الطاجين، فاحنا خدمناه هنا. اكيد بلادنا فيها يعني هاد الصناعة ولا حرفه la poterie ولا الطين يعني من زمان من زمان، لكن برك يعني la forme تاع الطاجين هي la forme تاع الطاجين marocain، ça veut pas dire بلي جبناه من تما ولا شريناه من تما. هذا بين قوسين. انا وعدتكم اني نعطيكم الاسعار بالنسبة للناس اللي يحبوا يروحوا يقتنيوا هاد الاواني، حابين يعرفوا السعر قبل ما يشقاو لتما، وراني جبت لكم les prix تاعهم حاجة بحاجة، يعني الاسعار في متناول الجميع. زدت عطيت لكم في الاخير يعني الطريقة كيفاش نلحقوا له. انا خديت لكم كنت حطيت في فيديو من قبل كيفاش نروحوا له على طريق المطار، حنحط لكم الوصفة، عفوا حنحط لكم la vidéo dans la boîte description، والا كتبوا ميليسا كاهنه عنوان محل التوابل ولا mes épices، راح تلقاو l'adresse على طريق l'aéroport. بالنسبة كما قلت لكم على الاواني الفخاريه، هاي ليك راهي كل حاجة بالسومه تاعها صورتها لكم. القدرة هذه هذيك متوسطه، هذيك هذه هذا يدير 50000. وكاين انا عجبتني هاد la gourde هذه، la gourde هذه هايلة. شحال دير هذه؟ هذه دير 200 في خلاصولي. هذه عندها المغلاق تاعها ثاني تكسر très bien هايلين. وهذا الكسكس الصغير 35000. 35000 هذاك. والقدرة كيف كيف؟ القدرة 70000 وحدها. non le prix تاع القدرة كيما هذه المتوسطة هذه 70000 voilà. والقدرة والكسكس 35000. هادو القلات هادوما القلات هادو كيديروا ب 50 كبار هايلين، والصغيرة دير ب 30000، واللي من هي خلاص هذيك دير 25000. هذيك الصغيرة كاع très bien هايلين 25000. هذيك 25 يعني des prix vraiment هايلين. هذه الكبيرة خلاص دير 220. هذه الكبيرة. كاينه الصغيرة دير 130، والمتوسطة دير 170. très bien. طاجين marocain يدير 200000. très bien كاع قد قد كامل. هادو كامل كيف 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 200000 هايلين. كاين هذاك شغل service les bols هادوما les bols les bols هادو يديروا 25000. هادو les bols cuir. كاين انا عندي منهم هادو هايلين. هادو يديروا 20000. هادو كامل تاع تونس. هادو تاع تونس justement، انا شفتو من تونس c'est vrai. وهاد ال service service تاع لاتاي يدير 110000. très bien هايل شباب top. voilà هادوما السومه. هادو يديروا 15000. طاس هذا تاع البن، طاس تاع البن والله يشربوا 15000 هايلين. هادوما السومه يعني le prix تاعهم اللي طلبوهم اللي يحبوا يعرفوا. كاين الفشوش هذا والله عريض القدرة. شابه هذه. هذه قدره واسمها الفشوش. الفشوش هذه شحال دير؟ هذه دير 65000. 65. كاينه الكبيرة تاعها دير 75. الكبيرة الكبيرة كيما هي وهي كبيرة. انا هكا انا اللي ديت صغيرة 65000 هايلة. كاينه هذيك كذا هذيك القدرة والكسكاس حاجة هايلة، يعني حتى كي تكملي بها تقدري même décorer بها في la cuisine تاعك. دير 125. oui كبيرة هذه. هذه كبيرة. oui. وكاين اللي بلا ال maille دير 115000 بلا maille، بلا سما تجيك شغل biscuit. Très bien. اما اليوم حطيتكم كيفاش تدخلوا لهذا المحل عن طريق يعني الدخلة تاع ال Mercure. يعني قبل كي نكونوا رايحين ال Mercure، le premier tournant avant، يعني juste après، عفوا، le barrage، باش نلحقوا باش نروحوا ال Mercure. الدورة الاولى كامل ندوروا معاها والطريق راهي سهلة وواضحه. نتمنى لكم فرجه ممتعة ان شاء الله، نكون وفيت بالوعد تاعي. رمضانكم بالصحة والهنا.